قلت لك على التاكسي. يوم ما مشيت درت سركيلات في الوتله في ال zone، لقيت سايح يا نهار نصبح على كي كعبه اللي عطيتني بنتك، ولا عرفت الصداق شكون واقف، امها ولا هي. توا عاد المنبه يتبع كل الامور، تستهلك وقت هي اكثر من بنتها، ما عرفتش انا. صبحت عليهم، مشيت يا سيدي قدام وكيل الامير، عملت braquet غادي قدام l'hôtel ونستنى بينو برب. الماضي ساعة من 7 لا ريت سايح ولا غير. يطلع لي سايح مازل يا خويا بك لباس تقليدي سعودي d'origine. قال لي يا شيخ تاكسي، قلت له شنو تاكسي؟ انا تاكسي. قال لي كيف السعر سوسة ندير promenade؟ قلت له 50 ايرو. قال لي كيف يجوا توانسة؟ قلت له 100 دينار توانسة. قال لي كويس سير روح. طلعت انا وياه على كركراه ومش نهزو l'artisanat ورا الجامع الكبير سوسة البوعلاق هذا. قلت له برا هنا منك لقبر الرسول هذا ما غادي. انا قلت لهم السعودية وركحوا امورك، تبيعلوش الزريبيه ناخذ commission اموري هاني. قال لي امورك هاني. توكلوا على الله وبداوا يا صاحبي يفرشوا فاك الزراب، هذه حرير، هذه متاع جمل، هذه صوف نعش، هذه واحد ساعة وهما يبكوا. في الاخر قالوا له انا اللي عجبتهم، قال لهم لا كويس نشوفوا بقى. تشوف عندنا لغة منيكه توانسة. ويعطي عصبه قال ساعة واحنا نفرشوا، قال في الاخر ما نشوفش. يشوف سمع العصبة الاولى مش عارفها هو يعني. قال لي يا شيخ نخرجوا من هنا. خرجت هزت الحانوت الفضة، طلعوا له الجماعة تلموا بها، هذه silver، هذه فضة، هذه نحاس، هذه واحد. قالوا له انا اذا عجبتك، قال لهم لا كويس. ويعطي عصبه، سمع العصبة الثانية ما فهمهاش الحكاية. قال لي شنو الشعب التونسي يتكلم بالعصبه كيف؟ قلت يا زبي نتناقش في 50 يورو واني عندي لها العصبة، ماكش فاهمها يا شيخ؟ قال لا. قلت له العصبة تتكون من 4 حروف: العاء العافية، والصاء الصبر، والباء البركة، والتاء التوبة. احنا في تونس نقولوها مع بعضها، يعطيك عصبه العافية والصبر والبركة والتوبة. قال خيرك، قال كلام كويس مالك. قلت له اكثر من كويس. قال لي هيا نسوق ويعطيك عصبه ليالي. قلت له برا يا سيدي يعطيك عصبتين انت وللسعوديه اللي جيت منها. قال لي كويس، ما لا عصبه اخرى لامك. قال لي خليتها تعبه، ما نسي لها عصبه. قال لي هاي 10,000 اخرى، والله خليتها تعبه. طلعناش في الكهرباء مش نرجع بيه. انا نجي ندوبل ونقول هفتي يعطيك عصبه، وانا نقول اركع يا شيخ يعطيك عصبتين. التنيل كله احنا نيكو على بعضنا، عصبه هو عصبه ليا. وصل للاوتيل ونتناكد يا بايا مازري. ادخل يلقى directeur général وال administratif وال hébergement في ال réception مستانس يقول لهم خيركم. نهارتها قال لهم الله يعطيكم عصبه عصبه. المدير قال له شنو يا شيخ؟ قالوا شنو ما تحبش العصبة؟ عصبه. قالوا ليش عملت؟ قالوا مش العافية والعافية العصبة. قالوا هاي شنو؟ قالوا ما لوهنا التاكسي تاكسي تاكسي الله يعطي عصبه.